انا هذا وين بديت ندير لكم شويه. هذه اللي عشاق ال speakers، les baffles، les haut-parleurs وكلش. عييت خلاص، كوليت. يا وهلا بكم، اهلا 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 اهلا، مرحبا مرحبا وسهلا. المهم واش نقول لكم، ان شاء الله راح نبدا ندير les vlogs. قالوا لي الناس ومشتركين تاع القناة ويعني الناس قالوا لي على ما تبداش دير les vlogs. انا ما نعرفش مليح les vlogs هادو، راح نسيي ان شاء الله ندير les vlogs. راني شريت ال matériel. واش كاين حاجة ما فهمتهاش قبل ما نبداو، باش قبل ما نبدا ندير ال vlog، فهمت انا est-ce que تقدر دير يعني تفيلمي بالكاميرا appareil photo هذيك، تفيلمي سيلفي، ما عرفتش. donc راح نستعمل الموبايل تاعي. وش نقول لكم، وان شاء الله ننجحوا في هذا ال vlog ونتهلاو فيكم ان شاء الله. ندير لكم يعني des فيديوهات top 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 top. يعني نقول لك كي نقول لك top top يعني اللي jamais شفتهم كاع في حياتك. وين نروح تجوا معايا. donc هذه هي صافي، راح نستعمل ال portable تاعي ونستعمل des applications وان شاء الله ننجح. المهم هنا راني في ال jardin، هاكو تشوفوا حاجة عادي عادي في بلدي كما يقولوا. يا جماعة واش نقول لكم، نتلاقاو وين نتلاقاو، وين نتلاقاو، نتلاقاو برا. دوك نحكم الطوموبيل ونروح نديكم تحوسوا معايا. هيا يعني رجعت لكم. المهم دوكا لازم نروح. وين نروح؟ وين عندي طريق، وين طريق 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 والمارت. نروح لوالمارت. واش نقول لكم، والله تلفت. عاونوني عاونوني نروح على الكراج ولا نروح من الكراج. المهم هاو يسلم عليكم. إيه. المهم دوك نتلاقاو كيما الكراج. هيا صحيتو. اليوم صح سخانه وال humidité يا جماعة، نقول لكم صح سخانه وال humidité. استنى ندير ال chargeur نوريكم، ندوكم تحوسوا شوية وتشوفوا la journée تاع اليوم. كيما قلت لكم هذا ان شاء الله راح يكون premier vlog، ان شاء الله ننجحوا فيه. على بالي ال premier دائما يكون واعر وصعيب، وانا خاطيني هذا ال vlog هذا. الناس تقول لك دير vlog احكي لنا على la journée تاعك واليوميات. او البريد، البوسطه، شوف البوسطه كيفاش يخدم. خدمة في البوسطه مليحة. ايه شفتوا طفله تسوق عادي. بسم الله وتوكلنا على الله. المهم هذه هي الحياة في امريكا، هذه هي. تحدثنا، حكيت على الفيزا وعلى الغربة وعلى كل شيء. المهم كيف يقولوا لا تيأسوا، كاش ما تحتاجوا رانا هنا. المهم انا اليوم راني busy شوية، donc عندي لازم نروح للبنكه، لازم نروح لوالمارت، لازم عندي الرياضة، الجامع، المسجد، الجمعة، عندي شغل. يعني هذا هو كيما نقولوا حنا la journée تاعي، ال off، ال off راكم تشوفوا بعينيكم. ان شاء الله تعجبكم الحومه هذه، القرية اللي راني ساكن فيها، الشرع هذه. لازم تحترم قانون المرور هنا في امريكا، تحترموا تاع بصح كاع. وكان راني عباكم يا جماعة، راني رايح على بالي شوية منين نبدا. نروحوا للوالمارت، هي الوالمارت. بسم الله وتوكلنا على والمارت، وكلنا على الله، استغفر الله العظيم. رانا في والمارت. حبيت دوك نشوف les prix تاع les appareils photo هادو. لا هادي رخيصة، سوني هادي HD 189، 189 دولار زايد الضريبة. رخيصة هادي، تقدر دير بها حتى السيلفي. وانا شريت وحده عيانه، انا شريت وحده عيانه. شوفوا هادو الغاليين، نيكون، سوني، كوداك، 129 دولار. كاين كوداك، كوداك. يا ربي ما يسكتونيش، راهم يديروا يشوفوا. من الدرون، شوف الدرون، شوف الدرون. حوس على ال GoPro، ما نخدمش ال GoPro. شوفوا ال logiciel، شوفوا les logiciels تاع ال PC، Xbox، logiciel تاع ال PC، PC software، PC software، PC software، PC software، يا PC software. Thank you. PC software. Which one? Which one? نحوسوا على، ما كاش، ما عندهمش. راني كمبيوتر، كمبيوتر 259 HP، HP 299 HP، هذا camouflage HP 499، 598. ما عندهمش logiciel هذاك تاع هاي الكاميرا. راني نشوف في روحي، نشوف ما عندهمش logiciel تاع المونتاج. دوك نحوس نجي واحده اخرى. ها واش كنت نحوس انا، ال GoPro، بصح راه غالي. ال GoPro ال Hero 7 White 199، وهذا 249 ال silver وال black. ما فهمتش انا علاش black غالي، كيف كيف، c'est le même، non؟ شفت مسخير هذا، c'est le même. لا لا، هذا فيه les options واحد اخرين. هذا les cartes mémoire. Logiciel ما لقيتوش، ما عندهمش logiciel. نشوفوا جهه واحده اخرى. دوك نوريكم كيفاش تخلص، كيفاه تخلص، كيفاه تخلص. Pay، تحط الكاش فيهم 269. ها reçu. Please take your change. Cash is dispensed below the Of course I scanner. take my change. Please take this. Thank you for shopping at ها Walmart. الصرف. وهاو الصرف، thank you for shopping. وهاو ال receipt، حط هنا وخرج وتبقوا على خير، تبقوا على خير. Hey, have a good day. هذا وين قضيت، هاكو تشوفوا راني في Walmart، Walmart. نروحوا للطوموبيل، نروحوا الى البنك. لازم تحط الشيك تاعك. وين قاري طوموبيل؟ ما على باليش وين قاري طوموبيل. Home Pharmacy قريتها هنا. يا وراي راهي لهيه. انا بالي وراها طوموبيل. ايوا، Walmart، انا في Walmart. المهم كما كنت نحكي لكم كي بدات الفيديو وال vlog، قلت لكم بلي راح ان شاء الله ندير vlog، تعلم نخدموا ال vlog. عاونوني وشجعوني. اليوم هذا اول vlog، على بالي راح يكون عيان mais معليش. المهم دوك نديكم معايا تحويسه، هيا نتلاقاو من بعد. حابين نقول لكم بك باللي البنك راحت، بصح ما نقدرش نفيلمي لكم، اسمحوا لي، هذو اسرار المهنه، ما تزعفوش عليا برك. راحت البنك. حنا كل اسبوع كي يعطوا لك الشاك تاعك، تروح تدفعوا في البنكه. كل واحد عنده la banque تاعو، يا تحب تديهم كاش يا تحب دير deposit. المهم البنك امور خاصه. ان شاء الله روح للمسجد. وعندي شوية شغالات. الا كفاني الوقت راني نزيد ندير لكم فيديو واحدة اخرى. اتهلاو ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. الله بونك ما فيهاش ما كان لا تستناو. كما قلت لكم زعما باش نروحوا للبنك ما يهمش، حبيت برك ندير لكم واحد البلاصة انا شخصيا والله غير نعشق فيها. هاد البلاصة من اروع البلايص اللي راني فيهم في منطقة الصابان. هنا باش تكري دار كيما هادي ما تحكيش تحت 2000، تحت 2000 الناس ما يهضروش كاع هنا، ما تهضرش معاه تحت 2000. شوفوا لا حول ولا قوة الا بالله، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. واحد البلاصة هنايا ما تحكيش تحت 2000 كاع، ما تجيش تهضر معاه كاع باش تكري. هذا لا لقيت انا حوست انا وما لقيتش، وكي لقيت انا نقول لكم فوق 2000، يعني ال minimum 2000. بصح بلاصة تبرا. دوك نوري لكم مليح، مازال ما شفتوا والو. ابقاو معايا برك، ابقاو معايا برك. تبرا تعرف معناتها تبرا؟ انا نبرا، انا نجي لهنا نبرا، والله نبرا. شوف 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 البلاصة هذه، شوف كاش حوانت، كاش parking، كاش كاش يعرفوا لها، يعرفوا لها ماريكان قوة ولا قوة، يعرفوا لها. شوف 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 البلايص هذه، شوف هاي للبيع، هذه للبيع، هذه يحكي على 300,000، حكي ب 300,000 وطلع 300 وطلع. راكم تشوفوا يا بعينيكم، شوفوا في الوسط. هذا بلاصة ما شاء الله، ربي يبارك وربي يبارك وربي يبارك، يعني صحرك في ماريكان، هنا صحرك في الماريكان. وتشوفوا الخرجة، نعاود نخرج وتشوفوا إن شاء الله، ما نطولش عليكم. هذا بلاصة يعيطوا لها بيرويك، بيرويك، بيرويك. هذه جاية في السافانا، منطقة السافانا، ولاية جورجيا، الولايات المتحدة الأمريكية. راك في les États-Unis تاع أمريكا، الامريكان. هذه البلاصة يعيطوا لها بيرويك. هنا شوف اللي يسكن هنا ما كان لا يجي يشتكي، يجي يقول لك ما قدرتش راني عيان راني مريض. هنا ما تمرضش، هنا ما تمرضش، واش تمرض هنا؟ مستخربين. شوف هاي للبيع، ما يكروش هنا، ما يكروش هنا. هاي للبيع for sale. هذا احكي غير 200,000 300,000، اذا ما عندكش 200,000 ما تحكيش. 300,000 100,000 راهي 160 مليار و600 ولا مليار و700. شوفوا ال lac، شوفوا ال lac هذاك اللي في الوسط، يا حول ولا قوة الا بالله. ال lac هذا، شوف ال lac، شوف شوف ال lac، شوف فيه البط، فيه كاع الحيوانات، الوز. شوفوا ال lac، شوف هاكم تشوفوا. هاي باش يخرج ال son مليح، راني نحيت ال climatiseur هذا. شوفوا ال lac، شوف المهم الكاميرا راهي تطيح وحدها، راهي رانا نجربوا وخلاص. هذا اول vlog، ما تزعفوش علينا بك. التاويل ما كانش. شفتوا البلاصة هذه ما شاء الله. نزيدو نشوفكم بلاصة واحدة اخرى، ابقاو معنا بك. هذه بيتزا ولا خلي Little Caesar، هذه بيتزا صح. واش نزيد نقول لكم، بوحده بيبسي هذو طاحوا لي 8 دولار، 8 فاصل يعني. بالمناسبة يعني هذه فكرة مليحة للجزائريين اللي يحبوا ينفيستيو في هذه المأكولات والبيتزا. هنا هذه البيتزا Little Caesar، هذه اللي راكم تشوفوا فيها، هذه cheese، ها فرماج. هذه كيفاش يديروا لها، هما عندهم محل هنا في امريكا، ما عباليش الا في كل امريكا ولا لا. المهم في السافانا هنا عندهم محل، تروح تلقى البيتزا واجدة، يعني عندهم نوعين ولا ثلاث انواع ولا اربعة ولا خمسة، ما عندهمش بزاف. يعني هذه فكرة مليحة لواحد جزائري يحب ينفيستي في البلاد، واش يدير؟ يفتح بوتيكا، ما يديرش بلايص باش يقعدوا. يعني ما يعني تدخل مثلا ال pizzeria ديالو، تقول له اعطي لي وحده فرماج ب 50,000 ولا اعطي لي وحده complet 100,000، هي تكون واجدة. يعني هو عنده comptoir، عنده 3 caisses، وعنده فريغو هذاك، ماشي فريغو، هذاك ال four وين تقعد البيتزا سخونة، وموراها كاين هذاك la cuisine هذيك يطيبوا ويغسلوا فيها. يعني البيتزا تكون واجدة. هذه فكرة مليحة، ويقدر يدير معها حتى الدجاج ولا شوية كرانطيطه ولا الحميص، عفسه اي حفسه وكازوز وخلاص. قال سومه واحدة، ماشي كيما دوكا رانا ندخلوا مثلا ندخل الجزائر وفي كاش pizzeria ولا في اي بلاصة تقعد كوموندي تستنى، هاي سخنت هاي ما سخنتش هاي العجينة، تكون واجدة direct، يعني تدخل تديها. انا دخلت خرجت، السلام عليكم وبصحتي. المهم هذه الدخلة تاع المسجد، حبيت بك نقول لكم بلي احنا المسجد تاعنا هنا يعسوه الشرطه. ها هو المسجد تاعنا وهاي الشرطة راهم يعسوه. donc هذه هي. هيا المهم جمعه مباركة ان شاء الله، وربي يتقبل ان شاء الله. السلام عليكم. 2 hours later. هاني وليت لكم وقت الرياضة، ان شاء الله تعجبكم بك الحال هنايا. باركور مليحة. انا هذا وين بديت ندير لكم شوية تشوفوا الطبيعة، تشوفوا على الدخلة وعلى الخرجه، شوية كي نبدا ونكمل. اليوم ما كاين حتى واحد، parce que مازال ما باش يبداو، مازال الناس باش راك تعرف حتى يخرجوا من الخدمة. باركور هذا فيه واحد 3 miles. وشنو هذا؟ danger، هاكم تعرفوا snakes وال gator، ال crocodile هذاك alligator والحنوشه، واحد لازم يحذر. ربي يستر وخلاص. حتى هما دايرين ورقة، دايرين بلاكه، دوك نوريها لكم قبل ما نتلاقاو من بعدا. هاي اللي حاب يدير dips ولا او dips، دوك ندير لكم بلاكه هنايا ونتلاقاو من بعد ان شاء الله، ان كان للعمر بقية. ان شاء الله الصوت والصورة مليحة. هاليك شو ايش قال لك؟ Beware snakes alligators. قريب نكمل ان شاء الله، قريب. Courage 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 courage. عييت خلاص، كوليت خلاص، كوليت خلاص، لازم نروح ندوش نقي روحي، راني كي الزردي. شوف تفرطست كبرت كاع خلاص. عييت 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 خلاص، كوليت ماشي غير عييت. هيا تهلاو في روحتكم، ان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog. المهم هذا اول vlog كما قلت لكم، وان شاء الله ندير لكم vlog واحد اخرين مع الوقت. هذه اول تجربه تاعي في ال vlog. الناس قالت لي دير vlog دير vlog دير vlog، احكي لنا شوية ورينا نشوفوك، واحكي لنا شوية على الغربة على الفيزا. يعني ان شاء الله ماهوش مشكل، ما يكون غير في خاطركم. المهم تحياتي لكم، ما تنساوش تهلاو في روحتكم، والتدعيم تاع التدعيم، دعموا دعموا الحالة. هيا تهلاو. انا عييت والله، انا عييت. سلام. Oh, that's hot. That's hot. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.